صباح الخير، صباح النور، واش راكم الزينات؟ ان شاء الله تكونوا bien. على بالي توحشتوني في les lives، من نهار العيد ما درت لكم مباشر. معليش، راني درت لكم une vidéo على اليوتيوب فضاء نجاة روتين، ها على بالي حيعجبكم. واش نقول لكم، واش نخلي لكم؟ شوفوا، درت هنا المسمن، بديت لكم بالمسمن. الله الله، هذاك عينه من ال gâteau. Alors درت حبيبات المسمن هكذايا على 6 تاع الصباح لوليداتي. قلت لكم ارواحوا تشوفوا la vidéo تكملوها على اليوتيوب فضاء نجاة. دوك نخلو لكم هنا الرابط. ما تنساوش تدعموا اختكم بال j'aime وال explore وال partage، راكم تعرفوا الحكاية والحكايات. كما قلت لكم راني نستناكم على اليوتيوب هكا باش تدعموني شويه، تطلع شوية القناة تاعي. حطيت لكم même une vidéo تاع العيد، نتمنى انكم تروحوا تشوفوها. ديروا لي قلت لكم les j'aime، un petit commentaire شابين bien sûr تاعكم. شوفوا داك المسمن يشهي، شهيتكم في الجنه. خليتكم على خير، في امان الله.